كتبيع وتشري وباغي تعمل promotion للمنتوجات ديالك، اجي نوريك واحد الطريقة وغير من الواتساب. اول حاجة كتجي الواتساب بيزنس، كتجي لهنايا كتكليكي على nouvelle diffusion، كتجي لهنايا كتختار les clients اللي غادي تصايفط لهم العرض ديالك. من بعد ملي كنختار les contacts اللي غادي نصيفط لهم انا l'offre ديالي كنعمل OK. الا جيتي تشوف هنا ورجعتي غادي تجبر طلعت هاد الحاجة هادي اللي جديدة هنايا اللي هما الاسماء ديال les contacts ديالك. المهم كتكليكي عليهم. دابا المرحلة اللي ما جا هي غادي نصيفط، مثلا انا عندي عرض في شي produit غادي نصيفطو. غتجي لهنا غتكليكي على هاد ال bouton، غنجي لهنا غنكليكي على كاتالوج، غادي يطلعوا لي les produits اللي عندي واللي سجلتهم في الواتساب. تقدروا ترجعوا للفيديو القديم كيفاش تسجل في ال produits في الواتساب، تهبط غير لتحت وتكليكي. المهم انا غنختار هاد ال produit هو مثلا ايفون، غادي نعمل OK وغيطلع هنايا ها les clients كيفاش وصلوا بال produit. دابا انا غندخل ك client هنايا في نفس الوقت، ها انا كيفاش وصل لي ال produit ايفون 13 هاتف ذكي من شركة ابل بتصميم راقي. غادي نعمل afficher، ها انا اش غادي يطلع لي، غيطلع لي ال détail ديال هاد ال produit هذا. وشكرا.